مرحبا بكم في قناة صابرينا بيوتي. ما تنساوش تشتركوا معايا باش يلحقكم الجديد وتضغطوا على الجرس. اليوم عندنا طريقة رسم الحواجب ان شاء الله تكون واضحة وتفهموها. نبداو نقيسوا الحاجب، على خاطر كاين حاجب اللي يكون ديجا كيتلقط ولا يكون ناقص، تسمى لازم نديروا المقياس تاع الحاجب تاعنا باش نبداو في الرسم ديالو. وهاي لك الطريقة راكم تشوفوا فيها. نحكم بانسو، نبدا نقيس مع الانف ومع زاوية الانف والعين ومع الاخر تاع العين باش نعرف واش راني حنزيد ولا واش راني حنقص. نسحق رسم الحواجب. دو كاين ان كيت تاع لي سورسيل اللي هو تلقاو فيه لو جال سبيسيال سورسيل، وتلقاو لا بودغ اللي تماتيفي لو جال، وتلقاو الغسيل تاع لي سورسيل. الالوان جامي نستعملوا اللون الاسود في رسم الحواجب، باسكو هاد رسم اللون الاسود راح يعطينا نظرة قبيحة، راح يفا اندورسير لو روغار، تسمى تولي انسانه تبان قبيحه وهي ماهيش قبيحه. كي يكونوا عندنا حواجبنا فونسي رايحين للغري ولا صدق دو سوندغي، لازمنا نستعملوا ان غري. وإلا كانوا في المارون في شاتان لازم ان شاتان فونسي، هذا إلا كانوا فونسي. وإذا كانوا في الكلاغ عندنا نستعملوا ان مارون كلاغ. فوالا. نبدا الرسم تاعي نبدا بطريقة الشعيرات، نديسيني شغل شعرات باش ومن بعد نعمر. الاول ما يكونش الحاجب فونسي بزاف، لازم يكون شويه رايح الكلاغ. هنا عندنا شعرها الموديل تاعنا ليلي عندنا شعرها فونسي، اللي قدرت نستعمل اون كولور اللي تكون فونسي. في الاخر تاع الحاجب نقدر نبرز الحاجب بيان ونفونسيه. هاي الطريقه. و... وتعرفوا بلي راهي دوكا راهي لا طوندونس تاع الحاجب الخشن. هي يعني سي با اون طوندونس مي في المكياج نقولوا باللي الحاجب الرقيق يكبر في العمر، والحاجب الخشن يصغر في العمر. انفا ماشي يصغر مي يبينك بلو جون كوميم. فوالا. الوغ دوكا سي بور سا لي ولات لا طوندونس وعاودوا ولاو كاع داروا حواجبهم خشان، مالغري كو اونتر بارونتيز كاين في الجزائر اللي مازالهم يحبوا حواجب رقيق. فوالا هاي لك طريقة الرسم. مام الا غلطنا، مام الا درنا ما يبانش انايا خشنا اكثر من اللازم، هنا كاين دوكا لازم نعاودو نفاسيو بلونتيسان تاعنا، واللونتيسان تاعنا لازم يكون بيان كوفرون دونك كاين دي بوال رقاق ولا يغطيهم يكاموفليهم. هاوليك دوك نوريكم الطريقه تاع كيفاش نصحح. ولازم يكونوا عندنا ان بانسو ابلاتي مبلاطي شويه باش نقدر نوتيليزيه ويكون الخط ديالي سيميتريك، يعني خط مستقيم ما فيهش الانعراجات ولا هادوك شغل دف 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 دف. ما على باليش كيفاش نفهمكم ديزولي ديزولي على لا فوا تاعي باسكو راني شويه مريضه. فوالا هاي لك الطريقه، هاي لك الطريقه كيفاش نطفو الحاجب. فوالا. كاين اللي تاني تيسقسيوني في لا فورماسيون، يقولوا لي كي يكونوا الحواجب ماشي ملقطين. الوغ كي يكونوا الحاجب ماشي ملقطين، هنا كاين طريقه وين نقدروا نخبوا شعرات الزايدين، وهي اون بات سبيسيال نقدروا نخبوا بها. وهاد لاباط يستعملوها في السينما، يستعملوها في التياتر باش يديروا لي زيفي هادوك تاع واحد مجروح ولا واحد يخبي له حواجبه مريض زعما. فوالا هذيك نقدروا نستعملوها. كيما كاين طريقه واحده اخرى بتيت اسيوس هكذايا تاع لو ستيك تاع لاكول تاع لي زونفون. ان شاء الله في الفيديوهات القادمه نوريهم لكم ان شاء الله يا ربي. فوالا الطريقه كيفاش راني نصحح في الحاجب. وكاين اللي تقولك ما تخبيليش حاجبي، تحب تخليه ان في ناتورال ما ماشي ملقط. هنا نمشطوا الحاجب، الا كان طويل بزاف شعرها طويله لازم نقصو منها شويه اوما باش تبان ليجيرمون لا فورم تاعو. ابخي عندي غير لا بودغ ديالي، شغل نجوز غير بلا بودغ ونعاود نمشط بالمشطات على سورسيل باش تبان اون فورم ناتورال. هذا مكان ونخلي لها لا فورم تاعها ناتورال اي سي بو اوسي. سي فري كو حنا نقولوا التلقاطي يزيد في المكياج، مي الانسان يحترم لو شوا تاع لا كليونت ولا لو شوا تاع لا بيرسون اللي حتماكيي لها. اذا ما حبتش تلقط ولا ما حبتش ديسيني حواجبها غاس
que يقعد ان شوا. فوالا ان شاء الله راكم تفهموا بيان. فوالا راني ننظف الحاجب من الفوق تانيت، وهنا ديسينيت ونظفت الحاجب قبل ما ندير الفون دو تان وقبل ما نخدم لاباس تاعي تاع الوجه، باش هكدايا ومن بعد ما تخلطليش الحاجه ولا نعاود كون ندير الفون دو تان ونعاود نخدم الحاجب وننظفو شويه. الفون دو تان تاعي تفسد لا تيكتور تاعو ما يقعدش نظيف ونقي. هادي سورتو لي ديبيوتونط اللي يبداو يخدموا هاد الحاجات. سينو وحده تكون عندها خبره تقدر دير كيما انا مثلا. كي نخدم شافوني لي زيلاف دياولي ندير لا باز تاعي، ندير الفون دو تان تاعي، ندير الكونتورينغ تاعي، ومن بعد نخدم لي سورسيل باسكو انني على بالي طريقه كيفاش نقدر تما نحكم لا فورم تاع الحاجب بلا ما نغلط بزاف بلا ما فوالا. انا رحنا للحاجب الثاني هنايا وبوغ فيغ ان اكيليبر تاع الحواجب باسكو لا بلوبار اللي راهم يقراو عندي كي يجوا يديروا حاجب ما يديرهمش كيف هي. ما لازمش نكون على الكوتي على الجنب باسكو الزاويه تاع واش راكم تشوفوا الحاجب اللي منا والزاويه اللي من هيكا تزيد شويه بدي دوغري الوغ كي نولي اون فاس لا كليونط باردون يولي يبان لي معوج. الوغ من الاول كي نبدا نديسيني تكون لا كليونط اون فاس ليا، وبيان سور الا رسمتيه ليك نتيا راكي تكوني اون فاس المرايه وتعرفي كيفاش ديري ليكيليبر. فوالا هنا فريمون خشنا الحاجب تاع ليلي عفوا سمحوا لي. فوالا الشعرات هادوك نزيد نبينهم مليح وما نغلقش عليهم باش هكذا يعطي ان بتي بو بلوس ديفي، ما حينش نقولوا فريمون ناتورال مي ما يبانش هذاك ليفي تاع التاتو اللي كان زمان نديروه بالكاري من القدام ونغلقوا عليه. ان tous les cas في الاخر تاع الفيديو ان شاء الله راكم رايحين تشوفوا الريزولتا فينال وتشوفوا ليلي بيان سور ماكيي. وان شاء الله في الايامات الجايين ندير لكم دي فيديو باسكو كاين بزاف اللي يهضروا لي على لي فون دو تان سورتو البشره الدهنيه، وكاين اللي يهضروا لي على البشره بيان سور الجافا. راني نعطي دي زاستوس ان شاء الله pour des masques naturels pour comment faire باش واحد يحافظ على البشره ديالو باسكو الصح كي نولو نقولوا الصح ماشي غير في الفون دو تان مي الصح كي تكون البشره تاعنا بيان مليحه بون مين مطهلين فيها ليفي تاع الفون دو تان يبان. فوالا خرجنا شويه على الموضوع مي على بالي بلي تحبوا تسمعوا شويه هاد العفايس. فوالا هاولك الحاجب على نقيناها من الفوق. فوالا ان شاء الله تكونوا فهمتوا شويه طريقه تاع رسم الحاجب، واللي حبت تبعت لي اسئله ولا ما كاين حتى مشكل راني هنا باش نجاوب. فوالا اي جاكسبت اوسي لي كريتيك، النقد تاعك نقبلو باسكو بلي كريتيك اللي انسان يلحق. فوالا لازم الانسان يكون ان بو باسيون ما يكونش مقلق في الخدمه ديالو باش يعطي الخدمه تاعو حاجه بيان فيني وحاجه مخدومه نقيه باسكو نولو ونقولوا بلي لو ماكياج سي ان ار. فوالا هادي لا فان. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وفهمتوا